السلام عليكم وكيف الحال؟ في هذا الفيديو راح يتم شرح نموذج الوتد من خلال شرح النموذج وأنواعه وكيفية تطبيقه في الشارت وكيفية استخدامه في التداول. الوتد عبارة عن تكون قمة وقاع ثم قمة أدنى منها وقاع أعلى من القاع السابق. الحد العلوي يعتبر مقاومة والحد السفلي يعتبر دعم. والوتد له نوعين: وتد صاعد ووتد هابط. الوتد الصاعد له حالتين: الحالة الأولى وفيه يكون السعر متجه من الأسفل للأعلى ويكون معنا قمة ثم قمة أدنى منها وقاع أعلى من القاع السابق وقمة أدنى. الحالة الثانية يكون السعر متجه من الأعلى للأسفل ويكون معنا قمة ثم قاع ثم قمة أدنى منها ثم قاع أعلى من القاع السابق وتكون معنا نموذج الوتد. في الحالة الأولى نتوقع أن السعر راح يعكس الاتجاه وراح يتم كسر الوتد الأسفل، لأن من علامات ضعف الاتجاه هو تكون القمم بشكل متقارب. يعني هنا الاتجاه كان صاعد وتكون معنا قمم صاعدة ومتقاربة. أما في الحالة الثانية نتوقع أن السعر راح يستمر بنفس الاتجاه ويستكمل هبوطه، لأن تكون الوتد عبارة عن تصحيح للاتجاه السابق. هذا شارت أبل، بنحاول نطلع منه نموذج الوتد الصاعد. فأول شيء نسويه إننا نغير الشارت لشارت خطي، وبعدها نشوف الأماكن أو المناطق التصحيحية. راح نلاحظ هنا تكون قمة ثم قمة أخرى وقاع أعلى من القاع السابق. وراح نلاحظ أيضا أن الترند كان صاعد وعطانا تصحيح صاعد وتد صاعد، ثم السعر هبط وانعكس. وهذا شارت البيتكوين. راح نلاحظ أن السعر كان صاعد وبعدها تكونت معنا قمم قيعان متقاربة. لو نرسم الشكل راح يكون نموذج وتد صاعد، ثم السعر انعكس وهبط. بالنسبة لنموذج الوتد الصاعد تقدر تدخل بيع مباشرة بعد ما يتم كسر الوتد، أو تدخل بعد إعادة الاختبار. وقف الخسارة إما يكون داخل الوتد أو يكون خارجه. نفس الكلام هنا، إما وقف الخسارة يكون داخل الوتد أو خارج الوتد. أما بالنسبة للهدف، في البعض يستخدم هذه الطريقة إنه يحسب بداية الوتد لنهايته ثم يسوي هذه الطريقة. يعني هنا يكون الهدف حقه. لكن أنا صراحة ما أستخدم هذه الطريقة. أنا أحدد الأهداف إما بالفيبوناتشي أو أي أداة أخرى، أو عندك أنت طريقة أنك ترسم ترند هابط وإذا تم كسر الترند يتم الخروج. فأنت حر في مسألة تحديد الهدف. في بعض الأحيان السعر يكون معطينا صعود قوي
وبعدها يتكون معنا تصحيح صاعد، وتد صاعد، لكن السعر ما ينعكس ولا يهبط لأسفل. يعني مثلا إن كنا نقول إن إذا صار معنا الاتجاه صاعد والوتد صاعد، كنا نتوقع إن أو المرجح إن السعر يهبط، لكن إذا تم كسر الوتد الأعلى فالحركة راح تكون سريعة وقوية، مثل اللي صار هنا في شارت الأثيريوم. السعر كان صاعد والوتد كان صاعد، ومع ذلك عطانا صعود قوي جدا. هذا سهم SNDL، بنحاول نطلع منه نموذج الوتد الصاعد في الاتجاه الهابط، فنلاحظ ان الاتجاه هابط، وهنا عندنا تصحيح صاعد. لو نرسم هذا التصحيح الصاعد راح يطلع معنا نموذج الوتد الصاعد، وهنا أيضا راح يطلع معنا نموذج وتد صاعد. نفس الأمر هنا، نوصل القيعان ونوصل القمم. نلاحظ ان في كل مرة يتم كسر الوتد يتم كسره الأسفل ويستكمل السهم في الهبوط. يعني لو راح نتداول على هذا النموذج، هنا راح تكون نقطة الدخول بعد كسر الوتد، وهنا وقف الخسارة سواء داخل الوتد أو خارجه، والهدف إما برسم ترند هابط والخروج بعد ما يتم كسر الترند، أو أي طريقة أخرى لتحديد الهدف. النوع الثاني من نموذج الوتد هو الوتد الهابط، يتكون معنا بهذه الطريقة. والوتد الهابط له حالتين. الحالة الأولى يكون فيها السعر متجه من الأعلى للأسفل، ويكون معنا قمة ثم قاع ثم قمة أدنى منها وقاع أعلى من القاع السابق. والحالة الثانية يكون فيها السعر متجه من الأسفل للأعلى، يكون معنا قمة ثم قاع ثم قمة أدنى منها وقاع أدنى من القاع السابق. الحالة الأولى نتوقع أن السعر راح ينعكس ويصعد، لأن السعر كان هابط ثم تكون عندنا قمم وقيعان متقاربة هابطة، وهذه دلالة على ضعف الاتجاه. أما في الحالة الثانية نتوقع أن السعر راح يستمر بالصعود، لأن المسار كان صاعد والتصحيح كان هابط. هذا سهم AMD، بنلاحظ أن الترند صاعد، تكون معنا منطقة تصحيحية. لو نرسم الشكل المتكون فيها ونوصل القمم ونوصل كذلك القيعان، راح يطلع معنا نموذج الوتد الهابط. راح نلاحظ أن السعر كسر الوتد الأعلى واستكمل في صعوده، فهنا تكون نقطة الدخول المناسبة. وهنا وقف الخسارة سواء داخل الوتد أو خارجه، والهدف يكون كسر هذا الترند. وهذا شارت سهم بلاك بيري. نلاحظ أن الاتجاه كان صاعد ثم أصبح
هابط وبدأ يكون معنا قمم وقيعان متقاربة، وهذا يدل على ضعف الاتجاه. لو نرسم هذه القمم والقيعان راح يكون معنا نموذج الوتد الهابط. هنا تكون نقطة الدخول بعد ما تم كسر الوتد، وهنا وقف الخسارة سواء داخل النموذج أو خارجه، والهدف يكون كسر الترند الصاعد، يعني هنا يتم الخروج.